مرحبا بكم في ايكيا المغرب. احنا اليوم في سناتا جينا الايكيا ديال المغرب باش نشوفوا شنو الفرق بينها وبين ايكيا اللي كاينه في الامارات. نشوفوا داخل وخليكم معنا. تقريبا 2 مليون. المساحة ديال هاد الغرفة 23 متر. البلاصة ديال لي صال مونجي كيات بدخل لبلاصة الكوزينات ونوريكم كوزينة اللي كاينين هنا.
المقايسة ديال 500. ناقص 27. الثمن ديالها ها هو الثمن ديالها.
دريسين هذا ديال